السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلًا بيكم في فيديو جديد مع مافيوتوس، الفيديو اللي اتطلب كتير جدًا وهو الشرح الدفاع وإزاي تدافع كويس فيفا 23 والشرح هيبقى سهل جدًا، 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 وبإذن الله تخرج من الفيديو ده ممتاز في الدفاع وتجيب رانك كويس في الفوت وكمان تطلع division كويس، ولو أول مرة تشوفني أنا أخوك مافيوتوس اشترك في القناة وادّيها لايك للرايق وفعل الجرس عشان ييجي كل جديد. ويلا بينا. لو حظك زي في الباكجات ومحتاج كوينز عشان تظبط فريقك، متجر البرنس من ارخص وامن المتاجر اللي موجوده دلوقتي، بيوفروا لك كل طرق الدفع عشان تشتري بيها كوينز. ده غير كمان ان هم بيقدموا خدمات تانية زي ان هم يخلصوا لك تحدي معين، يوصلوك رانك معين في الفوت. هسيب لك لينك التواصل بتاعهم انستجرام في الوصف، وما تنساش تقول لهم على كود مافيا فيفاوي عشان يعملوا لك خصم. قبل ما نبدا اي حاجه، بس في فيديو الدفاع حابب اعرفك الزراير اللي انا بدافع بيها. ده الدراع اهو زي ما انت شايف، ده ال L2 وده ال R2. أنا بادافع بالL2 أو باعمل جوكي بالL2 تمام، وباغيّر الإشارة بالL1 اللي فوقه على طول، والإشارة برضه التانية باغيّرها بالأنالوج اليمين اللي إحنا بنعمل بيه مهارات تمام، وباعمل tackling بالمربع. دي الزراير اللي أنت بتستخدمها في الدفاع. في ممكن بقى الR2 برضه تستخدمه لو أنت عُزت حبيت تجيب لاعب تاني يساعدك. دي الزراير اللي أنا باستخدمها في الدفاع. الفيديو ده أنا مش هاقول لك إيه الزراير اللي تستخدمها في الدفاع، فاهم؟ يعني مش هاشرح لك من الصفر، لأ ده فيديو للناس اللي هي مستواها متوسط وبيلعبوا دلوقتي وعارفين الأساسيات. إنما لو أنت مش عارف الأساسيات هاسيب لك فيديو فوق في علامة الI تتعلم الأساسيات، وبعدين تبقى ترجع للفيديو ده، عشان بس تبقى عارف الفيديو ده معمول لأنهي فئة. لو أنت عارف الأساسيات وعارف إزاي تدافع بالزراير وعارف تستخدم الزراير، تمام يا معلم، تعالَ هو ده الفيديو بتاعك، يالّا بينا. مبدئيًا يا جدعان أنا دايمًا باؤمن إن أفضل طريقة لشرح أي حاجة هي الطريقة العملية، يعني أنا أعملها قدّامك وأورّيك وهي بتحصل قدّامك وأقول لك إيه اللي حصل ساعتها أو أنا كنت بافكّر في إيه، وساعتها المعلومة هتثبت في دماغك لإنّك شُفتها عملي، وده اللي أنا جايبه لكم النهارده. فيديوهات وأنا بالعب في الFoot Champions وهاورّيك إزاي كنت بادافع في الFoot Champions وإيه الموقف اللي تعمل فيه كذا وتفكّر إزاي في كل موقف. أنا جايب لكم مواقف مختلفة ونبدأ بالموقف اللي قدّامنا دلوقتي. هنبدأ يا جدعان بأول حاجة اللي هي حاجة بسيطة جدًا وعبيطة جدًا، واللي هي التغطية، إنّك تغطي على اللاعب اللي بيلعب. مثلًا هنشوف دلوقتي اللي هيحصل. الخصم استلم الكورة، أول ما يستلم الكورة كده تلقائي زي ما أنا هاعمل كده بالضبط، تبدأ تقرا الملعب، تشوف إيه الدنيا في الملعب. الخصم عنده كام لاعب؟ أدي 1، أدي 2، أدي 3، أدي 4. في 4 لعيبة للخصم منهم 3 في نُص ملعبي. طيب بالنسبة للي فوق ده، يعني واللاعب واقف هنا هيوصّلها له كده فوق إزاي؟ صعبة، بعيدة، فنعمل X على اللاعب ده. بالنسبة برضه للاعب اللي تحت هنا هيوصّلها له إزاي؟ برضه X، مش تقدر توصل له. أسهل لاعب إن هو يباصي له اللي هو المعلم ده اللي هو بنزيما. طيب أنت تتصرّف إزاي في موقف زي ده؟ أكيد طبيعي طبعًا الإشارة بتاعتي على اللاعب ده، يبقى إيه اللي يحصل؟ إنك تغطي الباصة أو تمنع الطريق إن هو يباصي للاعب ده اللي هو كريم بنزيما. وده اللي حصل فعلًا. خلّينا كده نشوف إيه اللي حصل. بُص، وقفت قدّامه. بُص، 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 أنا نزلت دلوقتي تحت، خدت خطوة تحت بالغلط، هاطلع فوق بسرعة عشان أغطي الباصة اللي هي ما تروحش لكريم بنزيما، فبالتالي أنا قطعت الكورة وهابدأ هجمة دلوقتي. يبقى أنت كده أول حاجة على طول تقرا ملعبك، تشوف مين اللي في نُص ملعبك، مين اللي برّه ملعبك، مين اللي الخصم يقدر يلعب له، مين اللي ما يقدرش يلعب له. اللي ما يقدرش يلعب له أو الكورة بعيدة أو فيها فرصة مثلًا لو بنسبة 50% لأ، ما لناش دعوة بال50%، إحنا عايزين اللاعب اللي هو بنسبة 70% هيباصي له، 80% مثلًا هيباصي له، عشان هو ده اللي بيبقى أأمن. نيجي لموقف تاني زي ده، الكورة زي ما أنت شايف مرفوعة لراشفورد، وأنا هاجيب الإشارة حالًا على كيمبيمبي. أنا جِبت الإشارة على كيمبيمبي وطالع أجري معاه، ده كيمبيمبي بتاعي وده المعلم راشفورد. أنا كان ممكن أدخل عليه وأقطع الكورة، لكن في risk شوية، يعني الموضوع صعب شوية. ليه؟ لإن أنا لمحت المعلم ده جاي من ورا، وده سابق ده، وسابق ده، وسابق ده، سابق كل لعيبتي. فأنا دلوقتي قدامي اختيار من الاتنين، يا إما أضغط على راشفورد ويعني آخد الrisk بقى، عرفت أقطعها، عرفت ما عرفتش، هو ممكن يلعبها through كده على طول للمعلم بنزيما، وبنزيما طبعًا هيخش هنا هيبقى انفراد. يا إما إن أنا أسيب اللاعب ده يستلم براحته ويعمل كل اللي هو عايزه على ما السايو ده يرجع، وأنزل أنا أمسك بنزيما اللي تحت. في فكرك كده أنهي اللي ممكن تنجح أكتر؟ إن أنا أضغط عليه دلوقتي وأحاول أقطعها،
وإن هو لو باص هتبقى انفراد والّا أنزل تحت أقفش اللي داخل انفراد، لكن برضه خلّي بالك لو أنا مسكت اللي تحت ده وده كمّل كده، ممكن يعمل خطر عليّا، لكن لو ده ما اختار إن هو ما يباصيش وكمّل كده، أنا أقدر أطلع عليه تاني بكيمبيمبي وأقطع منّه الكورة. طب بقى شوف بقى أنا اخترت أنهي اختيار وإيه اللي حصل. أنا اخترت إن أنا أنزل وأكمّل تحت وأمسك بنزيما. ليه بقى أنا عملت كده؟ لإن أنا واخد بالي إن سيو سريع، والمعلم ده الكورة لسه في الجو، يعني هياخد وقت على ما يستلم، يعني أنا كان ممكن أصلًا لو دخلت بكيمبيمبي أقطعها منه عادي جدًا، بس أنا ما خدتش الrisk قُلت لأ، أستنى سيو هو اللي يروح له، وأقدر أتحكم فيه بR2 عادي، وأنزل أنا أمسك بنزيما تحت، بحيث أبقى ماسك الطرفين. والله مثلًا هو باصة لبنزيما هالحق أنا الكورة بكيمبيمبي. هو كمّل وجري وعايز يجيبها جون، هاطلع عليه تاني بكيمبيمبي وهاقفل عليه الزاوية، لإن أنا بالنسبة لي لو جاي من فوق مثلًا وجاي يجري بجنب، أقل خطورة من إن هو يباصي تحت ويروح انفراد وهو داخل كده على وش الجون، وده اللي حصل فعلًا، نزلت مسكت بنزيما وهوب لحقت الكورة ولوريس مسكها عادي جدًا. فأنت دايمًا تقدّر الموقف، يعني أنا عارف إن أنت بالنسبة لك دلوقتي عشان باشرح لك الحوار طويل، إيه يا عم وأنا هافكّر كل ده وأنا بالعب؟ أنت مجرد ما تتدرّب عليها أو مع الممارسة، بالنسبة لك الحاجات دي هتتحسب كده كأن عملية حسابية في دماغك 1+1 2 وهتلاقيها اتعملت أوتوماتيك، وأنت هتلاقيك بتختار الاختيار الصح. اللي جاية بقى دي بعنوان ما تغلطش غلطتي، يعني اللي أنا هاعمله دلوقتي ده غلط، أنت المفروض ما تعملوش، أنا ربنا سترها معايا ولكن هي حاجة غلط من الأول. إحنا دايمًا متفقين إن في قاعدة أساسية إن ال4 مدافعين اللي ورا دول ما نتحكمش فيهم، ما يطلعوش، لازمًا يبقوا خط متوازي كده جنب بعض، ما تج يعني خلّي الكمبيوتر هو اللي متحكم فيهم، لإن طول ما أنت مش متحكم فيهم صدّقني هو مش هيعرف يعدّي ومش هيعرف يجيب جون، لكن أنت لمّا بتتحكم في لاعب وبتتحرك غلط، أنت كده بتفتح له مساحة إن هو يروح يجيب جون. فبُص بقى إيه الغلط اللي أنا عملته دلوقتي، هو إن أنا الإشارة دلوقتي كانت على حكيمي. بُص بقى أنا هاعمل بيه إيه دلوقتي، حاولت أقفل الباص على كريم بنزيما فاهم، لكن هو ما باصاش، هو استنى شوية تقل، فأصبح إيه، إن كريم بنزيما جري من ورا حكيمي، يعني أنا مثلًا أنا عملت حسابي إن هو هيباصي دلوقتي حالًا، ولكن اللاعب ما باصاش، اللي ضدي خصم كويس فتقل شوية على الكورة، دلوقتي أصبح كريم بقى في ضهري، راح هو عامل له through lob من فوق، أنا طبعًا جبت الإشارة بسرعة على فاران ولحقت الكورة، يعني الكورة دي اتقطعت، أنا قطعتها بفاران. ولكن كان ممكن لأي سبب من الأسباب في موقف تاني مثلًا، كان يقدر يعدّي في المساحة اللي مفتوحة دي ويروح يجيب جون، فعشان كده ال4 مدافعين اللي ورا اوعى تجيب الإشارة عليهم نهائي إلا جوّه ال18 مثلًا، لو أنت جوّه ال18 عادي براحتك، لإن كده هو دخل في منطقة العمليات ده كده غلط جدًا، إنما طول ما هم برّه سيب ال4 مدافعين اللي ورا، وهات لاعب من خط النُص ارجع اجري بيه. بُص بقى هنا الموقف ده بينبّهك لحاجتين، سرعة التصرُّف وقراية الموقف وسرعة تغيير الإشارة. فأنا هنا دلوقتي مثلًا اللاعب ده هيستلم الكورة حالًا، في كام لاعب قدّامي؟ أدي لاعب، أدي 2، أدي 3. لو هو باصى للاعب ده عادي، ما عنديش مشكلة، هو كده، كده في نُص ملعبه. لو هو باصى للاعب ده، لأ ده كده مشكلة. ولو حاول يباصي للاعب ده، في فالفيردي واقف، صح يعني صعب أوي إن هو يباصي للاعب ده. فإيه الoption المتاح دلوقتي أو اللي هو ممكن يباصي له بنسبة 80، 90% هو اللاعب ده اللي هو أداما تراوري. فبالتالي إيه اللي يحصل، أنا رُحت أول حاجة أضغط على اللاعب اللي هيستلم، ما لحقتش أقطع الكورة، بس في نفس الوقت كنت مجهّز نفسي إن أنا أجيب الإشارة على سيو وأروح أقطعها من قدامة، هو ما لحقش يتصرّف، ليه؟ لإن ده أنا قاري الموقف أصلًا من شوية، أنا قُلت هاضغط عليه بفالفيردي، عرفت أقطعها خير وبركة، ما عرفتش أقطعها هو أكيد هيباصيها لقدامة، فمجهّز نفسي إن أنا أغيّر الإشارة بسرعة على سيو، ورُحت قطعت الكورة منه، بُص في ثانية، كل ده حصل في ثانية، هو أصلًا ما لحقش يستلم أصلًا، اللي هو في إيه يا عم أنت هجمت عليّا كده ليه؟ ده لإن أنا قاريه من الأول، فلازمًا أنت تقرا الملعب. عايزك بقى تبُص معايا كده على الهجمة دي من أولها، بُص يا معلم مندي دلوقتي هيباصي للاعب بتاعه ده. تمام، أنا ضغطت عليه بديمبلي ما عرفتش أقطعها، راح هو مرجّعها له تاني، مندي استلمها، أول لمّا مندي استلم بُص الغباء بقى اللي أنا هاعمله، أنا دايس R2 وR2 دي معناها إن أنا متحكم في حكيمي الباك بتاعي، للأسف هو داس L1 خلّى دنجومة يجري من ورا الباك بتاعي، شوف أنا غلطت الغلطة تاني واتحكمت في باك أو واحد من ال4 اللي ورا وخرّجته عن مركزه، فبالتالي أصبح الموقف دلوقتي إن هو بيجري على الجناح فاضي براحته. لكن أنا هنا بقى اتصرّفت بسرعة، وهو دلوقتي في الموقف ده، المفروض إيه الحل السليم عشان يعني تصلّح الموقف اللي أنت غلطت فيه بسرعة، تغيّر الإشارة وتجيبها على اللاعب ده، اللي هو أقرب لاعب للجناح من ناحيتك أنت مش من ناحيته هو، لإن أقرب لاعب من ناحيته هو اللي هو حكيمي.
ده وراه أصلًا، إيه هاجيب اللاعب وأقعد أجري وراه؟ لأ طبعًا، أجيب فاران وأخش قدّامه وأقطع عليه الطريق عشان آخد منه الكورة، بس ده بيحتاج طبعًا إنك تغيّر الإشارة بسرعة جدًا وتكون قاري الموقف. أنا لمّا جِبت هنا الإشارة على فاران خلّي بالك نفس الموقف اتكرر تاني، لمّا جِبت الإشارة على فاران لقيت إن أنا لو اتحكمت في فاران وضغطت بيه على دنجومة، بنزيما هيهرب مني ويعدّي من ضهري، لإن خلّي بالك فاران المفروض يبقى ماسك يعني ده المفروض يبقى ماسك ده، وده المفروض يبقى ماسك ده، فلو ده خرج من مكانه وطلع كده، ده هيجري كده براحته والدنيا حلوة ودونجوما هيباصي له، فأنا هنا عملت إيه، رُحت راجع بفاران بسرعة وقفلت على بنزيما وهو كَل الطُعم ولعبها لبنزيما، لإن هو ده المفروض التصرُّف الصح، المفروض التصرُّف الصح إن هو يباصيها للمهاجم بتاعه، لإنه شافني باضغط عليه، بس هو ما كانش يعرف إن أنا هاغيّر موقفي بسرعة كده وأروح راجع ماسك على المهاجم بتاعه. نفس الكلام هنا في الموقف ده، اللاعب ده أهو بيستلم الكورة، الكورة رايحة كده للاعب ده، فاللاعب ده بيستلم الكورة. نيجي بقى نحسب الموقف، 1، 2، 3، 4. إيه نسبة إن هو يباصي للاعب ده؟ 100%، بس لو بصى له ما عنديش مشكلة، عادي اللاعب ده لسه بعيد. إيه نسبة إنه يباصي للاعب ده مثلًا؟ 70%، لإن بُص يعني المساحة مفتوحة. ولكن لو بصى له برضه يعني الحوار بعيد، ممكن أجيب الإشارة على ده وأقفل عليه الطريق، أو ممكن بسرعة أجيب الإشارة على ده وأروح ضاغط عليه بسرعة قبل ما يستلم. إيه نسبة إنه يباصي للاعب ده؟ صعبة شوية لإن أنا متحكم في لاعب دلوقتي وقافل على اللاعب ده، واللاعب ده يعتبر قافل على ده وقافل على ده، لإن ده يعني إيه، الوسط ما بينهم، فقريب جدًا إنه يقفل على ده وقريب جدًا إنه يقفل على ده. فأنا حسبتها، قُلت أنهي أخطر واحد فيهم بقى، يعني نتكلم بقى على الخطورة، أنهي أكتر واحد فيهم بالنسبة لي ده أخطر واحد فيهم، ده المهاجم بتاعه، هو أول ما يمسك الكورة في المكان ده بيفكّر على طول في المهاجم، فبالتالي أنا عملت إيه، رُحت قفلت عليه بُص فورًا، رُحت قفلت عليه وهوب رُحت قاطع الكورة، لإن خلّي بالك برضه لو هو كان فكّر باصة للاعب اللي تحت كنت هانزل تحت وأقفل عليه، فهنا بقى التمركز الصح باللاعب اللي أنت ماسكه. هنا برضه نفس الكلام سرعة تدارك الموقف، الكورة دلوقتي مع اللاعب بتاعه ده وأنا جاي أضغط عليه، كده لحد دلوقتي صح، كده لحد دلوقتي تمام، هو معاه الكورة وأنا داخل أضغط عليه، ما فيش أي مشكلة. أنا شايف المعلم ده جاي بيجري له كده، إيه هنا بقى اللي يحصل؟ هل أفضل معلِّم على اللاعب ده وأجري وراه وأبقى في ضهره؟ لأ طبعًا، الموقف ده لازمًا بسرعة تجيب الباك وتنزل تقفل عليه كده على طول، بُص تقفل عليه كده، هو جاي كده أنت اقفل عليه كده على طول، بس ده بيحتاج برضه إنك تغيّر الإشارة بسرعة جدًا، وده اللي حصل فعلًا. أول ما بصى له رُحت جايب الإشارة على طول وقطعت الكورة، ما لحقش يستلم أصلًا. نفس الكلام هنا، هو بيستلم الكورة، مين اللي هيباصي له؟ أكيد مش هيرجع بيها لورا يعني، أكيد هيباصيها للمعلم ده، والمعلم ده بُص تحت كده على الخريطة ما فيش، فاضية، بُص المنطقة دي كلها فاضية كده قدامه، فإيه هنا الحل عشان أقطع الكورة؟ هل أجيب الإشارة على اللاعب ده وأطلع أجري وراه، والّا أجيب الإشارة على اللاعب ده وأطلع أجري وراه برضه؟ لأ. بُص كده تحت على الخريطة، في لاعب عندي تحت هنا أهو، في لاعب تحت عندي هنا أهو، وده هيبقى إيه، أقرب للاعب اللي تحت ده، فأنا المفروض أعمل إيه، زي ما أنا قُلت لك، أروح جايب الإشارة على اللاعب ده وطالع بيه كده لفوق، قاطع بيه المسافة على اللاعب ده، وده اللي هيحصل دلوقتي. بُص إيه اللي هيحصل، أنا جِبت الإشارة هنا بقى بالأنالوج وجِبت الإشارة على فاران وهوب طلعت قطعت منّه الكورة. لكن ما تجيبش اللاعب يعني بُص، في ناس باقول لك بقى أنت بتغلط في إيه، هاقول لك أنت بتغلط في إيه دلوقتي، في ناس أنا أعرفها شخصيًا وبيعرف يلعب بس ما بيعرفش يدافع. بُص يا معلم بيعمل إيه بقى، مثلًا بيسيب الإشارة على اللاعب ده أو بيجيب الإشارة على اللاعب ده ويطلع يجري وراه. إيه ده! أنت هتطلع تجري وراه! إزاي ده هي حلق حوش يا ابني، ما هو هيسبقك ويجري على الجون، ما هو أصلًا سابقك ب50 متر قدّام، هتجيب الإشارة على اللاعب وتطلع تجري وراه ويرجع يقول لك ده الباك ده مش سريع، ده اللاعب بتاعي ما بيعرفش يدافع، لأ طبعًا لازمًا تقرا الموقف. بُص هنا راشفورد مباصة الكورة، الpower بتاع راشفورد أهو، هو باصة الكورة للاعب ده، عملها one two، طبعًا لمّا عملها one two هيروح يجري فين، هيجري في المساحة أهو، هيجري في المساحة اللي فاضية دي. هنا الحل إيه، لو أنت بالنسبة لي في الموقف ده هاسيبك تفكّر، هتعمل إيه؟ أنا دلوقتي الإشارة على اللاعب ده، هل أسيب الإشارة فعلًا على اللاعب ده وأروح أضغط عليه؟ طب ما هو هيكون اللاعب ده أصلًا جري من ورا اللعيبة ويلعبها من فوق كده through lob هتروح من ورا أنا عارف الخلطبيط اللي أنا باعملها دي، بس أنا باحاول أشرح لك. هيكون اللاعب ده عدّى أصلًا من ورا وجابها يعني إيه through lob، هيكون راشفورد جري في المساحة. فهنا الحل إيه، إنك تشوف أقرب لاعب للاعب بتاعه ويكون سابقه من ناحيتك، يعني يكون سابقه من ناحية مرماك، وتجيب الإشارة عليه وتقفل عليه. فهنا التصرُّف الصح إن أنا أجيب الإشارة على حكيمي وأجري مع راشفورد أو على الأقل أقفل عليه. بُص هنا بقى إيه اللي هيحصل، جِبت فعلًا الإشارة على حكيمي وفضلت أجري معاه، بُص أنا فضلت أجري معاه، وبرضه الخصم ما أعرفش إزاي وهو شايفني باجري معاه راح لاعبها له برضه.
ليه؟ لإن ما فيهاش حل غير كده، هو عامل 1، 2 وهي ما فيهاش حل غير كده بالنسبة له، راح قال لك خلاص أنا هاعملها وخلاص بقى إيه يمكن ما تجيش، ولكن طبعًا طالما أنا ماسكه 100% أنا هاجيب الكورة، فدلوقتي برضه لازمًا تقرا الموقف صح، بُص الحوار كله عبارة عن قراية موقف، أنت بتقرا موقف وخلاص. طيب نيجي هنا بقى للموقف ده، إحنا طبعًا اتفقنا إن ال4 مدافعين اللي ورا دول أهُم دول ما ينفعش تطلع بيهم نهائي صح؟ أيوه صح، إلا في حالة واحدة. إلا في حالة واحدة، وهي الحالة دي إيه هي إيه، هاغشّشها لك، إن يكون الخصم بتاعك المهاجم بتاعه تقيل، نوعية اللعيبة التقيلة مثلًا هاري كين، لوكاكو، سون ده يعتبر تقيل شوية ما بيلفّش بسرعة، أي لعيب تقيل بقى أنت شايفه. أنا مثلًا هنا شايف إن الكورة بُص رايحة لسون أهو، وسون أنا عارف من تجربتي إن سون تقيل، مش تقيل لدرجة تريلا، ولكن تقيل مش هيعرف يلِف بسرعة، فأنا الحل هنا أعمل إيه، جِبت الإشارة بسرعة على فاران وهجمت على سون، قبل ما يلحق يلِف أصلًا لقاني لازق فيه قطعت منه الكورة، بُص كان اللي هيحصل، ما لحقش يستلم، هوب رُحت هاجم عليه وقطعت منه الكورة، لإن أنا عارف إن هو تقيل. طب نفترض ده مثلًا كان بن يدر، نفترض ده كان لاعب خفيف، أنا عارف إن هو لاعب خفيف، نفترض ده كان نيمار، كان ميسي، لأ، إمبابي، لأ ده خفيف يا معلم وهيقدر يجري مني، يبقى خلّيني في الأمان واسيب ال4 اللي ورا زي ما هُم واجيب لاعب من نُص الملعب وارجع أضغط عليه، فلازمًا تختار إمتى وعلى فكرة مش شرط لو اللاعب بتاعه تقيل تضغط عليه، لأ عادي ممكن تسيب ال4 اللي ورا ما تجيبش الإشارة عليهم أصلًا، ده برضه صح. ولكن أنا هنا اتسرّعت، أنا كنت عايز أقطع الكورة حالًا، بُص زي ما أنت شايف هو أنا خسران 1-0 وعايز الكورة دلوقتي، فأنا شُفت إن سون تقيل، رُحت هاجم عليه على طول. بُص هنا بقى خطأ إنك تتحكم في ال4 مدافعين اللي ورا، بُص دول ال4 مدافعين اللي ورا تمام، بُص بقى الخطأ اللي أنا هاعمله دلوقتي، هو باصة للاعب ده، أنا دوست R2 عشان أتحكم في حكيمي، هوب راح هو عامل 1، 2 مع ده، أصبح أهو بُص خلطبيطة، على الجون يا باشا عِدل، روح براحتك، لإن حكيمي طلع من مركزه خالص، جِبت الإشارة، حاولت ألحق الكورة بفاران ولكن للأسف كان متأخر جدًا وجاب فيّا جون، ده كله بسبب إيه، إن أنا طلّعت حكيمي من مركزه في الأول خالص، على الأقل، على الأقل لو أنا كنت هاطلع بحكيمي، يعني هنا بُص على الأقل لو أنا كنت هاطلع بحكيمي كنت أطلع بيه بنفسي، بإيدي، مش هاخلّي الكمبيوتر هو اللي متحكّم فيه. نفس الكلام هنا، إيه اللي حصل في الموقف ده؟ سون باصى الكورة لراشفورد وعمل معاه 1، 2 فالطبيعي هنا إيه اللي هيحصل لمّا بيعمل 1، 2 ده هيطير كده، ده هيروح كده خلاص. وأنا الإشارة على كيمبيمبي بُص زي ما أنت شايف أنا ضغطت على سون ما عرفتش أجيب الكورة. فهنا الحل إيه، فورًا جيب الإشارة على فاران واطلع اجري جنب سون في خط مستقيم، عشان تقطع منه الكورة، وده اللي حصل فعلًا. بُص ولكن هنا في الموقف ده، بُص زي ما أنت شايف، الإشارة على تشاوميني، واللاعب التاني اللي أنا لو دوست L1 هتروح له الإشارة هو اللاعب ده اللي هو سيو، طب أعمل إيه يا مافيا؟ ما أنا كده الإشارة مش هتيجي على فاران، أعمل إيه؟ هنا يا معلم ييجي دور الأنالوج اليمين، ييجي دور الإيه، الأنالوج اليمين. أنت تعرف إن الأنالوج اليمين بيغيّر الإشارة والّا ما تعرفش؟ باين عليك ما تعرفش باين عليك ما تعرفش إن الأنالوج اليمين بيغيّر الإشارة، هاسيب لك فيديو فوق في علامة الI يورّيك إزاي تغيّر الإشارة من الأنالوج اليمين، لكن الأنالوج اليمين بيغيّر الإشارة، لو أنت بس وجّهته أو حرّكته كده ناحية اللاعب اللي أنت عايز الإشارة تروح عليه، أهي بُص، أنا هنا عملت إيه، حرّكت الأنالوج اليمين والكورة مش معايا. طبعًا إحنا عارفين إن ده بيعمل مهارات، بس أنا دلوقتي الكورة مش معايا، يبقى إيه وظيفته؟ إن هو يغيّر الإشارة، حرّكته ناحية الشمال اللي هو آخر لاعب عندي فاران ناحية الشمال، تمام، بُص بقى إيه اللي هيحصل على طول أول ما دوست عليه، الإشارة جات على فاران، الإشارة جات على فاران وفضلت أجري مع سون وهوب لحقت منه الكورة. تخيل أنت بقى دلوقتي ما كنتش تعرف إن أو أنت أصلًا ما تعرفش إن القلب اليمين بيغيّر الإشارة، دي جون. دي جون وِش خلاص كان سون جري وكانت راحت جات جون، يبقى حلّني بقى على ما الL1 يجيب لك الإشارة على اللاعب اللي جنبه، وبعدين يقرّبها لك على اللاعب اللي جنبه، وبعدين يقرّبها لك على اللاعب اللي جنبه. فبس يا جدعان ده كان كل المواقف، وده كان كل الفيديو اللي معانا النهارده، يعني أنا حاولت أجيب لك كل المواقف اللي في اللعبة، كل واحدة كده إيه موقف، وأشرح لك عليه. أنا عارف إن أنا اتكلمت كتير، بس ده فيديو شرح، ما هو فيديو شرح معلش أنا ما باحبش أعمل فيديو شرح ناقص، هاقول لك فيديو شرح هادّيك المعلومة كاملة. مش هاقول لك أنتش واجري واقفل الفيديو واتكل على الله، أنا فيديوهات الشرح عندي باحب أعملها مضبوطة، فلو أنت شايف إن ده فيديو مضبوط وفي التمام ما تنساش تنتش لايك رايق وتشترك برضه في القناة لو مش مشترك، وقُل لأصحابك يعني عادي ما حدش ياخد من نصيبك حتة يعني، وقُل لأصحابك عشان المنافسة تشتعل في السايبرات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.